شنو اكثر شيء تحبونه بالتوزيعه بالعرس؟ كتبوا لنا بالتعليقات ولا تنسونا بال like. يا هلا ومية هلا، انا ظاهر واليوم سيد حسين عزمني للعرس مالته، وهنا راح اروح وراح ادخل القاعة. يلا تعالوا ويانا، كلش متحمس اني. وهنا دخلت للقاعه وكانت الاجواء كلش حلوة، وهنا شباب قاعدين ووعد يقولكم صدقه العلي العريس سيد حسين، وماكو احلى من عنده اليوم، ونقول له الف الف مبروك سيدنا. وهنا انا منتظر يشغلون المعزوفه حتى اقوم ارقص. وهنا اخو العريس بدا يطش چكليت، وما اسولف لكم كلها تركض وراه. هنا العريس ما ادري بمن يراسل. خليك على الصف.